مساء الخير عليكم، وإن شاء الله دايما تكونوا بأحسن الأحوال. النهاردة هنتكلم عن آه، الدايت، وخصوصا آه، مش رجيم بمعنى رجيم، لأن احنا عايزين دلوقتي في الفيديو ده لإزالة منطقة البطن أو الكرش، زي ما كلنا بنقول كده بالبلدي عادي، والترهلات، وبطريقة إن شاء الله هتعجبكم. آه، وطبعا الفيديو ده معمول مخصوص مش للدايت عموما، لمنطقة الكرش بالذات. طبعا انا مش عايزه احكي كتير ولا ارغي كتير، انا عايزه اجيب المفيد. في البدايه اهم حاجه في ازاله الكرش بالنسبه للفيديو بتاعي هيكون مكعبات التلج، وده شيء اساسي. وتاني عنصر معانا ان شاء الله هيكون الليمون، بس الاساسي برضو مكعبات التلج. وليه قلت مكعبات التلج وليه قلت الليمون؟ لان دول عنصرين مهمين للجسم. وانا عايزه مكعبات التلج، ما قلتش ميه سخنه ولا ميه دافيه ولا اي حاجه خالص، لان احنا محتاجين حاجه ساقعه تدخل جسمنا عشان نخس بسهوله وفتره قصيره. يعني اللي عايز يخسس منطقه البطن من يوم لسبعة ايام يتبع الطريقه السهله جدا اللي انا هقول عليها دلوقتي. يا ريت قبل اي حاجه اللايك والاشتراك لاول مره يدخل قناتي. طبعا مكعبات التلج كلنا بنعمل، بنعبي مكعبات تلج في البيت، في المبرد، تلاجة، وعشان نشرب مية ساقعة او نحط في العصير. عصيرنا النهاردة عصير ليمون ببذره وبقشره بكل حاجة. آه، بس اهم حاجة الطريقة الصح اللي انا هقول عليها. هنجيب كوباية مية عادية ساقعة او فترة مش مشكلة، ونعصر عليها ليمونة كاملة، كوباية صغيرة مش كبيرة، ونعصر عليها ليمونة كاملة. ولو حطينا بعد ما عصرنا الليمونة الباقي الليمون كده هو بقشره يكون احسن كمان، لان القشور فيها زيوت طيارة. الزيوت دي احنا عايزين نستفاد برضو منها. وكمان لو ضربتي الليمون مع المية في الخلاط بقشره هيبقى افضل وافضل، لان الزيوت الطيارة هتكون في الخليط كله مرة واحدة وبسرعة كمان. يعني مش هنسيب مثلا كوباية الليمون 10 دقايق، لا احنا كده هنشربها على طول. هتصفي لو انت في الخلاط، هتصفي الليمون، كوباية الليمون، وهتحطي فيها مكعبتين لتلاتة تلج. هتحطي فيها مكعبتين لتلاتة تلج. ليه؟ لان المية الساقعة وكمان لما تبقى باردة جدا بالتلج بتساعد اكتر لحرق دهون منطقة البطن. كلما زادت درجة قلت درجة حرارة الجسم وخصوصا المية، آه، حتة البطن دي بتقل الدهون بتاعتها، فبيحصل حرق دهون متراكمة، لان دهون البطن دي اكتر دهون بتكون متراكمة في الجسم، واكتر منطقة بتكون فيها دهون شديدة الازالة. ليه؟ لان الجسم كله ممكن تكون انت عملت رجيم، عملت دايت، خسيتي كل جسمك وتمام التمام وزي الفل، والبطن تحسيها مترهلة او لسه زي ما هي، ما تحسيتيش ان انت اتغيرت منك حاجة. فطبعا الحل هيكون نخلي الجسم قلوي، والجسم قلوي بالحمضيات زي الليمون والبرتقال ومشتقات فيتامين سي. بس طبعا معروف جدا الليمون بحرق الدهون بطريقة سريعة جدا وسهلة وبسيطة، وفي نفس الوقت الليمون متوفر في كل البيوت. فسهل جدا ان انتي تعملي الوصفة دي. يعني الحل سهل وسريع، كلها مكعبتين 3 تلج على ليمونة وشوية مية. طبعا الوصفة دي من غير سكر. تستخدميها ازاي؟ كل مثلا 3 مرات في اليوم لمدة اسبوع.
فهتكون معاكي كويسة جدا. يعني 3 مرات في اليوم لمدة اسبوع، يوم يوم بعد يوم، مش يعني ما تفوتيش. وهتحسي فعلا بالفرق من اول يومين بالظبط. هتحسي بالفرق، وهتحسي ان البطن دخلت كده لجوه بالتدريج، الترهلات اتشدت شوية. آه، مفيش اسهل من عصير الليمون. بس برضو انا بنبه تاني، من غير سكر، وبمية ساقعة وعليها 3 مكعبات تلج، او مية فترة وعليها 3 مكعبات تلج، لان كده المية هتبقى ساقعة جدا، فبرضو احنا مش عايزين نأذي سناننا. ده بالنسبة لترهلات وإزالة البطن أو الكرش. اللي عجبه الفيديو ما يبخلش علينا باللايك، واللي أول مرة يدخل قناتي الاشتراك وتفعيل الجرس. لكم كل الصحة وكل العافية إن شاء الله. إلى اللقاء.